هاواه ما راوش عاجبني هاد الراجل هاد الايامات، يهدر في ال portable وكي يشوفني يسكت ويغلق تمتم التليفون يبدل الموضوع. حتى خويا حسن هو تانيت ما فريت نصد لا لهذا ولا لهذا. هيا سير يكون هو. جوز وش بيه صبعك؟ والو ما كاين والو، سكرت الباب تاع الطاكسي على صبعي. أوه. لاباس لاباس. روح تريح في البيت دوك. لا لا روحي الصالون نسحقك، عندي واحد القازوفي حديث من بعد ساعة. غير الخير. روح. سي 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 على روحك شوية بالعقل بالعقل. لا ما تبدايش تخلعي فيا، راه ضربني باب ما ضربتنيش كروسه. بعيد الشر تضربك كروسه في راس عديانك ان شاء الله، والناس اللي ما يحبوكش ويكرهوك يا لطيف. يا ودي ما تشتيش عليا والله ما تشتي. صح نقول لك حاجة، قلبك زين وقلبك ابيض. صح انا ثاني نعرف كيف نقلشك. انت عياي تحوسي، هذا البحر نديك ليه، هذا ال centre نديك ليه، نديك للحج ان شاء الله، نديك للسبيطار طلي برك، نديك لدار العجزة. حقرا يعودوا عندك اصحاباتك لين في دار العجزة نروحوا نطلوا. بو زعما انت مولا خير. انا مولا خير مع مول الخير، ومولا خير مع مول الخير. بصح انت راكي دايرة غزين. لا لا والله راكي عاجبتني في الامور تاع الواجبة وكذا. قاوشني واحد الكلمة راه عندك واغت ما قلتيها ليش. عاد الله بكري وشنو هذوك تاع التليفون بركة. واش عندك؟ واش حبيت تشتيني ولا ما تشتينيش؟ قول. بوه وهذه question تبوزيها لي. شنو فكرة حرقت والله. اسمع ها بركي كملت الزيارة تاع وجهك هذاك، ها رامي فزدونا les grimaces ومازلنا نسحقوك، ها ويخلق لنا تاجار في الجهة اليسرى هذه ويبدا يفسد لنا الوجه المحسن هذا. شوف يا ودي والله غادي قولي قولي والله غير ما قلت لك قولي زعما ما على بالكش. عارفها بصح نشتي نسمع défaut défaut. عافاك نقول لك حاجة، انت واقيله على حسب واش راني نشوف الضربة ما جاتكش في صبعك، جاتك هنا. والو حاجة تبدا تصمت بئي هذه. شحال راكي تحسبي فيه؟ بئي هذه انا نحوس نسمع هضر. اسمع لي مليح راه خير لك. انا راني نضيع في وقتي معاك، نروح نخدم شغلي خير. لا ولا تضيع وقت، انا نحكي معاك وداير لك رايك ونطاوع فيك. الله ما كي جايبه اخبار انت يا واش بيك استنى. جاوب. راني وصيتك الزلقه ذيك تاع مايكل جاكسون هذيك خليك منها. راني نركب لك هنايا واحد اللاري في رقبتك، تعود رقبتك ما تزيدش لهون في الشق. عين جاوب جاوب. مانيش راح نجاوب عليك. اما انا راني قاعدة هنا حتى تجاوب وما كاش كاس تاع الماء. الله يوم ما جيتيش عزيزه غنمرطك. معليش يا ودي حاجة تفهمنا وخلاص راهم عند السيد. ايه ديتهم من عنده خلاص، منبالين مريقلين. تعرف حبيبك يطلع واش la qualité خارجه، حاجة تاع تحمر وجه، حاجة تاع تحمر وجه. ايه من بعد، لا لا من بعد العشاء، من بعد العشاء تعشى وكذا. راك تعرف العقلية كذا. ان شاء الله ان شاء الله تهني. والو وين خسر عليك، بيناتنا برك واحد ما يعرف. بيناتنا وما تبداش دير فمش. هيا صح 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 صح. هذا واحد المخلوق راه في واحد الأزمة بصح هنيته. أمنتك اللي عنده أزمة يتلاقى مع صاحبه بعد العشاء ويوم باليهم وما شنو الحكايات هادو. ما عم كنت تهضر. وشني الأزمة لازم تقضى في صباحها، وانت رايح تبريسي في صالحها لازم تبريسها الصباح، ولا لقيتها ل 12 قال خليه القدوة وتبريسها. ما تبدايش تخلطي، راه كل واحد وصوالحه. déjà ما تعرفيش هذا السيد غما كان له يبدا راسك يخدم. حق راني نعرف عندك انت ال moteur de recherche شوية، عندك شوية موزيلا شوية جوجل، راكي تشتي تسنويشتي. انت بكري كنت jamais تخبي عليا الكلمة. كلمة تقولها لي، تشاورني، ما على باليش نص كلمات كيفاش تركبها تقول لي ركبيها لي. ها ودركا تخبي عليا. انا يفومي ما نضيعش وقتي، ما نضيعش وقتي معاك. خبرك من العقلية تاع الدراري هذه يا اخي. رانا نهضر. تستني ولا تستني؟ راك تسمع la sonnette. هذا يطفي في النار واقف. نسيبي نسيبي العزيز. راك ماكش معرس هنا، راك مركب لي cortège درك خاصو قال المعزاج يجوز قريتها وراك وخلاص. خاطر جاي راني نركب لك volant في الباب. قال بيع هذا ما خدمة الحماية هذه خلينا منها. ما نسيت والو. والو les cadeaux، الشمعة، لا. شكون انت؟ مخويك. راني جاية نشوفو دقيقة برك كلهم. والسيد واش قال لك انت؟ حسن على سلامتك. صح اختي عقيله. خويا؟ لا باس والله الحمد لله. جيت وحدك ما جبتش يما معاك. ما جبتهاش. ها هو وحده ما خلاه يجي. اخي تعرفيها يما toujours لاصقه في الدار. هذه هي. راها مكر، راها مكر. ما وين تمشي وين تروح. انا كنت حابة لو كان جبت لي يما معاك. خاطر جاي ان شاء الله. لا لا جيبي لخوك حاجة، جيبي لخوك حاجة راه تعبان. هاي انا قراي عاجي يا اخي راكي تشتيه يشتي حلي. راني عيان. ماذا بك؟ قراي عاجي مريض. الامور نروح نعطلها لك تما. متهني. غلطه ممكن. متهني. أبداري بيتي لي تشوف. عقيلة. راني جاية دقيقة. ارفد ارفد شوية فوق. ارفد ارفد ارفد. هب هب. عقيلة. اروح لينا طلقنا. ركد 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 هاي جاي ركد. جات جات جات. أوه عقيلة. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you عقيلة. Happy birthday to you. قلت لك راه زهر ما عندها. قلت لك راه عذر. المهم l'essentiel رانا درنا لها الاخر. صحيح. هذه خلوها لها هنا. تاع مليسان. ها يعطيكم الصحة. والله غير على بالك. شفتي كي تصبر لي يصبر على حاجته كيفاه هي. اسمح لي ياك على بالك. عباك نقول لك حاجة، هذه la surprise la plus meilleure كامل في حياتي صارت لي jusqu'à présent. تستاهلي تستاهلي. تعجبني كي تعود تهدر بالفرنسي. عاوديها عاوديها. ربي يحفظكم على بالك. حتى ما بغيتيش تقولي لي ديك الصالحة اللي الصباح. ها ال cadeau ديالك. هذا ال cadeau ديالي. بصح خويا علاش شقيت روحك؟ هذا راه يضرب بارود جماعة. اسمعي من لحيته بخلو. قصدي مش خسارة فيك. صحيت. وهاي جاية l'affaire نتاع الزياخات نتاع الحاج الغالية. ها هذيك راه قاد déodorant تاع. ها déodorant. واش ميزك؟ ما على باليش، ما حبيت نحلها حتى تعرف وتقول لي انت وشنو هي. لا لا نستاهل ديك الكلمة والله ما نستاهلهاش قبل باه ها ال cadeau. تفشي في الكاطو، تفشي غا تفشي فيه. عمري ما ننساك. هو والله انا. ها؟ هذه ضيقت روحك، راه هذا ضيقت روحك، راه بعد الكاطو طول débridade لخوك باه نريحهم. هيا هيا ناكلو. هذه يقولوا لها تسمى بالسن، ما هي سلسلة ما هي سكين، هي وحده ولادها 60.